السلام عليكم الاخوان، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير يا ربي وفي احسن الاحوال. كيف ما كتشوفوا دابا حنا خدامين كنسقيو، تعودنا على السقاق ديال الليل. ها الماء تبارك الله كيوصل حتى لهنايا، الماء فين هو. يعني واخا بالنهار كتكون السخانه معليش، يعني كتلقى شاربه هنا بالليل، كنسقيوها مزيان كلها دابا كتسقى الحمد لله. كانوا شي اخوان درت ال live دابا عاد وقالوا لي ودي واش الماء في الغرب مزيان. الحمد لله حد الان الماء مزيان، حد الان الماء في الغرب راه ولله الحمد، وشكرا الله سبحانه وتعالى على هذه النعمة هذه. كاين الماء تبارك الله هنايا. كاين الماء هنا تبارك الله، الحمد لله على هذه النعمة. ها هو الماء فينا هو. الاخوان دائما الاخوان كنصحكم تسقيو الليل، احسن حاجة تسقيو الليل. حنا مديماريين الموتور تقريبا هاد الايام كاملة، هاد الايام اللي دايزه دابا، هاد تقريبا من نهار اللي دارت الغلة وحنا كنسقيوها في الليل هاد الايام كاملة. تحياتي لكم الاخوان، شكرا بارك الله فيكم. الليل مزيان وحتى الماء كيكون زايد، البير كيدور فيه الماء، عاوتاني السيبري كيتسقى، الشوك كيتسقى. ندير له واحد الرشاشات هنايا. تحية لكم الاخوان، شكرا على ال partage ديالكم، شكرا على les likes ديالكم. تحية لجميع الاخوان، شكرا بارك الله فيكم. غير هادشي الخوص كيبغي شوية الصبر. هاد الشوك هذا كامل هنايا، هاد السيبري هنا كيتسقى، ها الرشاشات اللي مدايرين ليهم هنايا. هادي راه مسقيه هاد الجهة، واحد الفانه هو هذا اللي هنايا، هذا واحد الفانه. هاد الجهة كلها مسقيه هنايا. كنسقيو بالليل وكنوكلو بالليل الاخوان، ضروري نسقيو الليل ونوكلو في الليل. دابا حاليا الاخوان كنعطيوها البوطاس على حساب الحبة شي غلاط. الياس الحبيب السلام عليكم، سقانا الله واياكم بالغيث كله خير وبركة. هذاك الشيء اللي كاين. محمد برافو، شكرا بارك الله فيك الحبيب، تحياتي لك. السقا ديال الليل الاخوان راه حاجة مهمة اكيد. كما كنقول لكم الانسان اللي ما عندوش مثلا الطاقة الشمسية وكيسقي عنده الموتور ولا عنده الضوء، من الاحسن الاخوان يسقي في الليل. يعني صافي الرشاش حنايا ملي كيكون نحسو به الرشاش ماشي هو داك، كندورو عليه في النهار، في النهار كيدورو عليه الدراري كلشي كيدورو عليه على الرشاش كامل، بحال هذاك اللي مخنوقه ولا اللي هادي كيدورو عليها كاملة. ها الرشاش فينا هو الخضر اللي كيبان لكم هو هذا، هو فينا هو كيدورو عليه كامل. وهاد الرشاش راه الشجرة ما يفزكش كامل، كتسقى غير هنايا حيت حنا مدورين على الساق ديال الشجرة. هادشي اللي كاين. هذه معلومة الاخوان، يعني كنصح جميع الاخوان كنصحهم بها، يحاولوا انهم يسقيو بالليل. حتى السقا ديال النهار مزيان ماشي ما مزيانش، ولكن من الافضل السقا ديال الليل، كتستافد منه الشجرة، ما كاين الماء ما كيتبخر ما والو، كتبقى الليل كامل وهي راويه. في الصباح كتصبح الشجرة منقوضه زوينة تبارك الله. يعني في الصباح ملي كتنوض كتلقى الشجرة عندها واحد ال couleur سبحان الله العظيم زوين خاص. رياض السلام عليكم، شحال ديال ال connexion كيمشي؟ شحال ديال الوقت اللي كتعطيها؟ خويا انا كنعطيها دابا حاليا كل نهار كنعطيها 15 دقيقة في الفانا، ها هي 15 دقيقة، ولكن تبارك الله راه كتسقى مزيان. على حساب الارض اللي عندنا حنايا هنايا شوية كتشد الماء، كنعطيها 15 دقيقة كل نهار يوميا في الليل، كنسقيها يوميا في الليل، كنعطيها 15 دقيقة كما كيبان لكم. ها تبارك الله النمو ديالها كيفاش داير، الورق ديالها ما محروق ما والو، عادي جدا. 15 دقيقة اللي كنعطيها خويا. الارض راه ماشي كحلة، الارض رمليه. كاع الاوراق ديالها في مستوى مزيان. هادشي اللي كنعطيوه، الشجر راه كبير، الشجر راه فيه الغلة، او كنعطيوه 15 دقيقة في النهار، يعني في الليلة، في كل ليلة. دابا هادي راه مازال ما لحقش لها الوقت، باقا لها واحد شي حاجة. شكرا، تحياتي لك اخويا رياض، مرحبا بك، ماذا بيا. عبد الهادي الريحاني، كنت سمعت تخربيش هنا ما عرفت شنو. شي حاجة مخشي، شي طوبة ولا ما عرفتش. الله يعاونك خويا، شكرا عبد الهادي، شكرا، تحياتي لك. السلام خويا، تحية عبد الهادي الريحاني. السلام خويا، تحياتي متبادلة، شكرا، بارك الله فيك سي عبد الهادي، الله يحفظك، الله يعاونك، امين خويا، شكرا، بارك الله فيك. سعيد حمشاشي، كاين كنشكروك اخويا جواد على المعلومات منك والدكاكله، شكرا، بارك الله فيك اخويا سعيد، وتحية الناس ديال الدكاكله. اذكار المستحبة، تحياتي لك الحبيب واعز واحلى صديق، شكرا. السلام عليكم، شحال الثمن ديال l'avocat؟ ثمن l'avocat دابا حاليا 15 درهم، على حسب واش طيوح ولا ماشي طيوح، على حسب l'avocat. كانت مجنيه من الشجرة راها نديرها 15 درهم، 16، وعلى حساب ال qualité وعلى حساب المليح. تحياتي ليك وشكرا، بارك الله فيك. حنا دابا كنسقيو الليل وعساسين، وعاوتاني في الصباح كنفيقو كنمشيو نسقيو النهار، الله يحفظنا وصافي. هانا شوف لي الشجرة، السقا ديال الليل تبارك الله ما شاء الله. تحية لجميع الاخوان. دابا هنا كنا نسقيو هاد الجهة هادي، الدري دابا راه قلب الماء لهاد الجهة هنايا كاين الطريق. دابا سالينا هاد الجهة، نوليو لهاد الجهة هنايا. هنايا الاخوان، لا الماء ما دايرش، لان دار الجهة اللي من لهيه، هاد الفانه مقسومة على جوج، الماكينة في الجهة اللي من لهيه. هنا مازال ما وصلش السقف، مازال ما وصلش السقف هنا. والحرشه راه دايرة الثمن على الرطبة، اكيد الرطبة راه الرطبة دابا تكون دايرة واحد 12 13، والرطبه راه ماشي هي الحرشه. ما يكونش فرق كثير بزاف، شي حاجة قليله وصافي. شوف هاد الجهة هادي راها من البارح ما مسقياش، رغم انه كتشوف الشجرة تبارك الله راها مزيان، باقي غادي يوصل لها الماء دابا. وهادشي كامل ملي كتدور الماء كيتسقى مع الفانا، يعني كل l'espace كيتسقى مع الفانا ديالو، باش هاد السيبري هذا هو اللي كيكون واخد الماء ديالو، الشوك كيكون واخد الماء ديالو. نتوما عارفين مع هاد الصيفية هادي ضروري اي حاجة كتحتاج الماء، ما فوقت الشتا راه كيقلال السقا وكي هذا، كتولي الدواء مزيان. تحية لجميع الاخوان، شكرا بارك الله فيكم على المشاهدة. اخوان دعمونا شوية ب like بال partage ديالكم. هنايا مازال ما وصلش الماء، بقات الجهة كاملة هذه من جهة ال prise فوق كلها لهنايا، لكن واحد الفانه كتسقى من الجهة اللي من لهيه، وهاد الجهة كلها هنايا مازال. الماء هو داير هنا، انا لقيت الماء هنا داير، ما كيسقيش من لا، الماء داير هنا في هاد الاتجاه هنا، واحد الفانه ديال هاد الجهة هاد. الماء كاين هنا. الماء داير هنا، ها هو فينا. عبد الكريم وعليكم السلام خويا. اذكار المستحبة اكيد خويا، اكيد اكيد. الحرشه مقبولة بزاف على الرطبة، بالخصوص دابا الهاص دابا حاليا، دابا كتبينها راه كتمشي في البلاصة. الله المعين، امين. شكرا بارك الله فيك، تحياتي لك. دابا بالنهار الا ديمارينا الموتور الاخوان، شوف هنايا الرشاشه كيفاش كتبان، يعني انا كنتمنى تكون كتبان مزيان، يعني الرشاشه كتبان لك يعني كثير الماء، عاطيه الماء بالجهد، ولكن في النهار ما كتكونش عاطيه الماء بحال هكا، كيكون الماء ناقص. علاش؟ كيكون الاغلب الماطر نايضا بالنهار، الاغلب ديال الماطر كيكونوا نايضا بالنهار، لهذا كتحاول انها تسقي في الليل حسن باش كتاخذ الماء الكافي. الياس العسري والناس ديال فاس، الياس العسري والناس ديال فاس. خويا جواد، غرست واحد العظم ديال l'avocat وبدات كتكبر، واش خويا الياس دابا هذيك الشجرة هذاك العظم اللي ناض ولا هذا، هو راه ضروري خاصو ما يتلقى ملي تكبر، ملي دير واحد المترو ولا هذا، خصك تلقمها ضروري. الا ما لقمتيهاش ما غاداش تحط ليه الشجرة، غتكبر اي غتولي مزيانه، تولي واعرة وتقدر تعطيك حتى النوار، ولكن راه ما غادا تكون حارة، كنسميوها الحارة. خاصها ضروري تلقم بالشجرة اللي كتكون كتحط، ماشي ضروري تكون مثلا نقله ولا شي حاجة، هي خصها تكون دابا مثلا ملي زرعتيها كتطلع حارة، فهمتي شنو حارة؟ هي ما كتحطش، يعني خاصها تتلقن ضروري، خاصها تتلقن، يعني ملي تكبر والعود ديالها يقصح، يولي تقريبا العود ديالها بحال بالغلط، بحال هذا هو فينا هو، ولا بحال هذا هو الرقيق هذا، كتلقم باش ما تطلعش حار. الا خليتيها هكاك راه واخا تخليها في بلاصتها ما تنقلها ما والو، واخا ما تكون لا نقله لا والو، غتطلع حارة. حيت هاد الشجر هذا كامل ملقم، هذا اللي كتشوف كله مطعم. انا لا بانت ليا شي وحده صغيرة هنايا يلاه زرعناها العام اللي فات، كنا خلفنا بها، غنوريك التطعيم ديالها فين كيكون، ها باش تستافد معنا خويا الياس. بحال هذيك الشجرة راه حنا نمشيو ليها، هي كاينه وحده هنا، كاينه هنا هاني، باش نحاولوا نشرحوا للسي الياس باش يفهم. دابا هذه ها التطعيمه ديالها هنايا، الملاكيه ديالها، هاد الفوقانيه حلوة، هذه هي كتحط، وهاد التحتانيه هذه دابا هاد العرش هذا اللي كيبان لك، هذا ما يحطش، هذا العرش اللي كيبان لك. هذا العش هذا هو هذا ما يحطش، هذا نقطعوه. هذا كيتسمى حار. شوف الودنينه ديالو كي دايرة، شوف باش تعرف الناس كاين اللي ما كيفرقش ما بين الحارة والحلوه. شوف هاد الورقة، هادي كيفاش دايرة، وهاد الورقة كيفاش دايرة. الناس اللي ما كيعرفوش من الحلوة من الحارة، شوف هادي، شوف هاد الورقة هادي راها حار ديال الحارة، هادي ما كتحطش هاد الورقة هادي. شوف هاد، وهادي ديال المطعمه، هادي هذا هو السن، هذا النوع اللي كيحط. شوف لاحظوا مزيان، شوف هاد الورقة كي دايرة وهاد الورقة كي دايرة، شوف العروق ديالها كيفاش خارجين، وشوف هادي العروق ديالها كيفاش خارج، يعني كاينه واحد الفرق. ها باش الاخوان يفهم. شوف هادي كي دايرة وهادي كيفاش دايرة، نجيو نقارنوها مع هاد الورق هذا، يبان لك الفرق. شوف اللي ما بغاش يفرز ما بين الحارة هذا هو الورق اللي هذا هو الفرق. يعني واخا تكون مخشيه وسط الشجرة كتعرفها واش حارة ولا ما حاراش، من الاتساع كتبان لك. ها شتي، هذا هو اللي كاين اخويا الياس، سبحان الله. هو اكيد ها باش تعرف. دابا انت l'avocat ملي تكبر بهاد الورق هذا هو، وخاصها تلقم باش تولي بحال هاد الورق هذا هو فينا باش يعطينا نتيجة. صافي العقل عليها مزيان. هانا شوف هاد الورقة الحارة كيفاش دايرة، وهذه اللي كتعطينا نتيجة كيفاش دايرة، سبحان الله. مزيان السي الياس، مزيان ملي شاركتي معنا هاد المعلومة وحاولنا نشاركوها مع الناس ديالنا. مزيان، هذا هو اللي كنقول لكم انايا، التعليقات ديالكم كيهمونا بزاف، باش اللي عارف شي معلومة واللي ما عارفهاش كنحاولوا اننا نشاركوها معكم. هاد الشجرة هذه سبحان الله الحطان ديالها كيفاش داير، كنت حطيت عليها واحد الفيديو واحد المرة. ها هو فينا هو بحال الزيتون، شوف الشجرة كيفاش كتحط الحطان ديالها سبحان الله، ولكن مع المدة عاد كتغلاض، عاد كتعطينا النتيجة ديالها. شوف كيف كانت كيفاش رجعت. شوف قولوا سبحان الله كيفاش كتكون، ومع المدات كتولي بحال هكا. يعني هذه راها رطبه هذه. هاد الشجرة هذه بوحدها اللي عندنا حنايا بحال هكايا. شوف كيفاش الحطان ديالها في الاول كيفاش كيكون، من بعد هاد كترجع بحال هكايا واحد المدة هاد كترجع بحال هكا، ولكن دابا هذا فوقاش غادي يولي لك بحال هذا. هاد الشجرة بوحدها اللي خرجت لينا هذه شي ماركة بحال هكايا، يمكن حتى الورق ديالها مبدل على الشجر الاخرين. تحية لجميع الاخوان، وشكرا على المتابعة ديالكم وعلى les likes ديالكم. تحية لجميع الاخوان. ضروري يا با الياس، ضروري يا خويا، حاول انك حاول شوف التطعيم اللي كتعطيك شي شجرة مثلا، شي شجر حداك ديال l'avocat ولا هذا، تحاول انك في الوقت ديال التطعيم تطعمي غير راسك، تدخل غير اليوتيوب بحال هكايا ودير كيفية التقليم وكذا، راه غادي تفهم وهذا وتلقم غير راسك بلا ما تحتاج شي واحد. منها دير تجربه وكلشي، منها تكسب تجربه وكلشي. هادشي اللي كاين ابو الياس، ومرحبا. تحية لجميع الاخوان، وشكرا على ال partage، شكرا على التفاعل ديالكم. حركوا لينا ديك الجيمه الدراري، الله يحفظكم، حركوا. هادشي اللي كاين الاخوان. ماذا بينا كنطلقوا هاد ال live هذا، ماذا بينا نستافدوا، حنا كنطلقوا ال live باش نستافدوا ونتبادلوا المعلومات. اللي ما عارف شي حاجة كيقولها لنا كنحاولوا نبسطوها معاه، حنا كذلك ما عارفين شي حاجة كنحاولوا نعرفوها منكم، وحنا كنتعلموا شوية بشوية شوية بشوية حنا كنتعلموا. عندي فكرة ديال التطعيم ان شاء الله. صافي دابا انت راه ما غاديش تغلبك، خصك غير تدبر على شي شجرة بحال هذيك تكون كتحط، تكون شي شجرة اللي كتحط وتطعم عليها. مادام اللي كنت عندك فكرة التطعيم ما غاديش يغلبك، طعم غير راسك صافي، وديك الساعة غادي تشوف شنو كاين. والله يوفقك خويا الياس، وتحية للجميع. هادشي اللي كاين دابا. الاغلبية الشجر كامل كيطعم، الاغلبية الشجر كامل كيحتاج التطعيم باش كيعطي غله مزيانه، وكتحتاج وكتشوف الصنف اللي هو كيكون مزيان وكيعطي غله مزيانه. وبالنسبة l'avocat ملي كتبغي تطعمها مثلا كتمشي تشوف من الناس منين كيجيبوا التطعيم، الناس اللي عندهم المشاتيل كتشوفوا مثلا واش عندهم شي شجر ديالهم اللي كيطعموا منه، واش عندهم منين كيجيبوا اللقمة. بحال دابا الناس اللي كانوا كيديروا الخروب، ما نمشيوش حنا بعيد، الناس اللي كيديروا الخروب مثلا كيطلعوا، الناس اللي ما كيخافوش من الله، حنا كندويو على دابا الناس اللي ما كيخافوش من الله، كيجيبوا التطعيم من الشجر حار مثلا، ما كتحط ما والو، وكيجيبوا يطعموا ما على بالهمش، هما كيطعموا هذاك الشيء. وفي المشتل كتشوف انت طالعه زوينة راها مطعمه، كاينه la trace ديال التطعيم، كاين هذاك السكوتش وداك الشيء اللي كيطعموا به، وديك الروينه الكحله كاملة ديالهم، والناس كيجيو يشريو من عندهم بالثمن وكذا وهذه. وتسنى انت ديك الفترة 5 سنين ولا شوفي الخروبه على اش كتعطي، في الاخر ما كتصدق ما كعطيك حتى حبه، مشى لك كلشي فابور، مشى لك كلشي فالسو، كتصدق انت بحال اللي ما درتي والو. وقليل الناس اللي كتلقاهم مثلا كيجيبوا اللقمة ديال الخروب مزيانه، وكيجيبوا وكيعزلوا الشجر اللي هو مزيان، وكيطعموا مزيان. يعني الناس اللي عندهم داك الشيء مسوري، الناس اللي عندهم داك الشيء مسوري. شنو هو مسوري؟ هو كيخلصوا الوريقات ديالهم عند l'ONSSA، كيمريقلين الامور ديالهم، دابا الامور ديالهم باش حتى لا باع لك كيبيع لك بال bon، هذاك الشيء مسوري. يعني كدي من عنده الشتله وانت مرتاح. اما العشوائي ما تقربش ليه، الناس اللي عندهم داك الشيء عشوائي ما تقربوش ليه، قليل اللي كيخدم بالنية ديالو. وتحية للجميع. امين امين، حفظك الله اخي، شكرا بارك الله فيك الحبيب، تحياتي. هادشي اللي كاين والله، كيبقاو فيا الناس، والناس النيس اللي واخدين l'avocat نيس وخرج لهم الشجر مخلط، شجرة تحط شجرة ما تحط، شجرة تحط شجرة ما تحطش، وداك الشيء غادي مخربق عندهم. مثلا داير 3 القطارات ولا 4 القطارات ولا 5 القطارات ديال شجرة l'avocat، كتلقى كامل ال total ديالو عنده قطار ولا قطار ونص اللي مزيان. يعني الا جيت الشجر تجمع الشجر كامل تجمعو. لهذا الانسان حيت الوقت صعابت شوية، والانسان اللي غادي ياخذ شي منتوج يحاول انه يشوف من عند من غادي يتقدى. والانسان اللي عنده الارض وعنده اتساع يصاوب هادشي لراسو، هذا يمشي يشري العظم لراسو ويختار العظم اللي هو مزيان لراسو. والتطعيم راه اي واحد عنده تخصص في التطعيم راه يجي يطعم ليك بدرهم الشجيره وانت كطعم مرتاح. وجيب اللقمة مثلا التطعيم حاول تقلب عليه من عند شي جاركم ولا شي واحد من العائلة ولا شي واحد قريب لك، تشوف عنده مثلا الشجر عنده مزيان كيحط مزيان، كتحاول ان تجيب من عنده التطعيم. اي واحد دخلتي عنده ما يقولكش لا ولا هذا، خصوصا يكون كيعرفك. وهذا هادشي اللي كاين باش ما عاوتاني انت ما تعيبلوش الشجرة. اللي غادي ياخذ النيوفه ديال التطعيم يعرف كيفاش ياخذ النيوفه، ماشي يبقى يقطع ويخسر ويزيد. هادشي اللي كاين الاخوان، حيتاش راه كتصاوب من هكا كتخسر لك من هكا، فهمتي كيفاش؟ تقدر مثلا دير هادشي لراسك وتدخل عند شي واحد مول الفيرما، وداك اللي كيطعم يبقى عايهرس وينتف، وتكون الشجرة مثلا يكون ثاني كيعجبوه شي نيوفه. النيوفه الاخوان بحال هاد النيوفه هاد، كياخذوا هاد الريوس الاخرانيين كيقطعوا من هنايا ويشوف واش ياخذ منهم جوج ولا ياخذ منهم وحده، هو غادي كيختار. تقدر مثلا يعجبو داك النيف وبقى يتولعس معاه ويجر لك الشجرة ويقطعها وتهرس. لا الخسارة ثاني ما عندنا ما نديرو بها. هادشي اللي كاين. هذه الاغلب الناس ديال الفيرمات ما كيبغيوش يخليو الناس اللي كياخذوا التطعيم من الشجر. علاش؟ حيت كيكرفسوا ليهم الغلة ديالهم، الشجر ديالهم. اللي غادي يكون يخصو ياخذ داكشي بالعقل. هادشي اللي كاين. المهم الاخوان، حتى ما نطولش عليكم في هذا ال live هذا، نمشيو نشوفو شنو كاين عاوتاني. مازال الاخوان ما تعشينا ما والو، يلا صلينا العشاء ديالنا وباقي ما تعشينا ما والو. هادشي اللي كاين. الله يوفق الجميع الاخوان، والله يسهل على كل واحد الاخوان، وتحية للجميع، الله يحفظكم. شكرا، بارك الله فيكم على ال partage، شكرا على التفاعل ديالكم لهاد الصفحة هذه، تحياتي لكم. وصراحة كنفرح بزاف ملي كنشوف تعليقات كلها ايجابية، الحمد لله الناس كلهم كيشكرونا، الحمد لله ولله الحمد. هادشي اللي بغينا، دائما كنبغيو نوصلوا للناس طاقة ايجابية، والحمد لله. نشوفوا الياس اشنو كتب لنا في هذا ال commentaire هذا. الياس الحبيب ديالي قال لي يا خويا كان عندنا شجر الزيتون ديال جد ديالي، خلاه الوالد وسنة 2008، سنة 2008 باعوا الوالد بلا ما يتشاور معنا، حيت الاخوان ديالي ما كانوش تيقابلوا خدمتهم في المدينة. وهذا هو المشكل، يعني الاخوان الا كانوا مقابلين وما كيريقلوش داكشي مزيان، راه كلشي كيضيع. راه غير الشجرة هذه الا ما تسقاش اليوم وما تسقاش غدا وتسقات غدا راه غتضيع. علاش؟ حيت ما عندهاش العناية. وانت دابا حنا كبشر لا ما اعتنيتيش براسك وما تهليتيش في راسك كي غتولي؟ ما تحلق، ما تدوش، ما دير هذاك الشيء، كي غتولي؟ راه اللي جلستي حداه غادي يكرهك، يشم فيك ريحه كريهة. ولكن حتى الشجر خصو العناية، خصو الماكلة، خصو هادي، خصو السقا، خصك تدور به، تنقية الربيع وكذا والدور، باش يلاه.